M4 et M3 وصلنا دونك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو وملا اسي كال اسي اكسبسيونيل. الوغ كراه بنحبهم ياسر راهو مازالوا جايين لي M4 en version vraiment très flashy كيما 7 M3. اول جيل نتاع الام 3 خرج في عام 86. هذا ديجا جيل السادس كانت عندها كان 200 زايله، اليوم عندنا 510 زوايل دوك مرتين ونص القوه الاصليه نتاع عام 86. يعني ديزاين تري اغريسيف. ديما عندنا هذه الكالوند الكبيره اللي تمثل السيري 4 اللي عملت الباز اما هوني خارجه عليها ياسر سي تري اغريسيف كيما كرهبتنا. شوفوا اللون هذا الاخضر محلاه. الفرينوات زاد عندنا دي فيرسيون اون كربون سيراميك، السقف بالكربون زاد، لي ريتروفيزور لي كوك دو ريتروفيزور اون كربون زاد اغريسيف. هذه الكلمه اللي تمثل موديلنا اليوم. لي بارشوك مخدومين ياسر M3 كومبيتيسيون، مكتوب هوني عندنا لي جوب لاتيرال، كل شيء فريمون ينيق في الكهرباء هذه. وكما قلت لكم اول حلقه ما فماش واحد مغروم بالكراهه مغروم بالميكانيك ما ينجمش يعشق لي M3 et les nouvelles M4. اغريسيف. حتى من التالي قلت لكم الكلمه هذه تمثل كرهبتنا. شوفوا سو بتي بيكي اون كربون كيما ليكستراكتور دير اون كربون. نلقاو فيه لي 4 سورتي ديشابمون فول بلاك، اون اوبسيون على موديلنا اليوم ونحسوها فريمون قويه ياسر. الجنب نتاع الكهرباء منفوخ هكا برشا، خاصوها موسكلي باش تستقبل العجالي الكبار، خاطر كيما لي فواتور دو كورس دو كومبيتيسيون من التالي ومن القدام ما عندناش نفس الكوبل نتاع الجونت. 19 بوس من القدام و 20 بوس من التالي. ام كيما موتور سبورت. الفيليال هذه تبع بي ام دبليو، سي لا برونش كورس كومبيتيسيون للتاريخ. الوغ صنعوها في عام 72، موجوده من العام 72 وعلى باز دونك كانوا يعملوا كان لي سيركوي اي لا كومبيتيسيون. اما حرفاء بي ام دبليو كليونات طلبوا من البي ام يصنعوا لهم كراهه بسبور للكل يوم. هذاك علاش في عام 78 خرجوا لا ام 1 لا ميتيك ام 1، وكما قلت لكم 8 سنين من بعد خرجوا لا فاموز M3 هي اللي لانسيت من بعد لي M5 M6 M2 لا جام كومبليت بي ام دبليو موتور سبورت. حتكشي لي 4x4 اللي باش نجربوهم في حلقه قادمه. دوك اليوم برشا سبور في اوتو برو بزيد متعه، برشا جو زاد لي انا اللي باش نجربها سور سيركوي. الوغ باش نزيد لكم من برا كيما قلت لكم وحشه غوله بوكو داغريسيفيتي، ومن الداخل زاد. الداخلاني نشموا ريحه الكومبيتيسيون دو كربون في البلايص الكل. الفولون حتى من الكراسي اونتيرمون اون كربون ياسر مزيانين. الوغ نبداو ديريكتومون بهم، هما احسن حاجه اللي عجبتني من الداخل. الوغ لي سياج باكي هذا اون اوبسيون، كل كرسي اخف ب 10 كيلو من الكرسي عادي، والكل اون كربون. شوفوا من التالي قداش هو مخدوم اونتيرمون ريكوفير اون كربون. هوني زاد دي زيليمون كربون. عندنا البارتي هذه اللي خارجه مليح طالعه كيما الجناب هوني M4 كيوتو مكتوب 3 couleurs, bleu, jaune, qui m'a carabetna zeda, bleu motor sport et noir. Le volant هو زاد très sportif. عندنا فوق منه الفلس M1 et M2 معناها M dynamic mode. نجموا نختاروا ما بين 2 modes de conduite entièrement personnalisés في الكهرباء هذه. On peut vraiment tout personnaliser من السسبنسيون للشاسي للفرينوات حتى الديريكسيون البواطه زاد. دوك نجموا نعملوا un mode confort مثلا M1 et un mode dynamique très sport pour circuit M2 كيما اليوم دوما ننزلوا عليهم. عندنا configuration اللي نحبوا عليها en un instant. Alors sinon, mais on peut s'acheter une qualité de fabrication irréprochable. Sono Harman Kardon cockpit virtuel. عندنا هوني زاد la petite boîte de vitesse. فوق منها فلسة اللي تتحكم في l'agressivité نتاع البواطة. عندنا 3 modes كي نحطوا l'agressivité maximum كي لي باساج دو رابور يتبدلوا تولي تري بروتال، نحسوا الرابور اللي يتبدل. امبيونس دونك كومبيتيسيون في كهربتنا. نجموا نتحكموا زاد في السورتي d'échappement في صوت les échappements تاع notre 6 cylindres en ligne à l'ancienne, un 6 cylindres en ligne 3 litres biturbo.
before. So many words unspoken. You took my heart, it's already. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. أورو ريبار تضمن لكم الجودة والكفاءة بأحسن الأسعار وتقدم لكم جميع قطع الغيار اللي كرهبكم. أورو ريبار تقترح كل ما يلزم للفريناج كيما لي بلاكيت لي ديسك دو فران ولي ديماراج والالوماج متاع الكرهبة كيما لي باتري ولي بوجي. أورو ريبار زيدا توفر لكم اللازم للانتروتيان من لي ديفيرون فلتر et huile moteur. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. Alors توا دوك باش نجربوها سور سيركوي ال 510 زويل. Let's go. L'accélération de la carabine خارقة العادة vraiment تقول اللي هو كفر شيء sans limite اللي عندها 1700 كيلو تسلا الكيس l'accélération خارقة العادة أقل من 4 ثواني تصير لي دي بيرفورمانس دو جي تي تقريبا تاع سوبر كار بال 510 زويل تاع كرهبتنا نذكركم اللي مثلا الاف 50 كانت عندها 520 زويل دونك الهيبر كار نتاع التسعينات. قبل ما ننزلوا على الاكسليراتور الكرهبة تجاوب نحطوا عمرها تهرب لينا ما نعرفش كان لاحظتوا العجائب اللي يعملوا حتى حس لازم على القياس كما قلت لكم يمشي 130 140 كيلومتر في الساعة ما عندنا حتى إشكالية باش نتحكموا في كرهبتنا رغم اللي عطيناها هو سبور بلوس كل شيء يتبدل من ديريكسيون للفرينوات حتى يجي قوة الشاسي فيرم فرينوات زادة قوتهم تتبدل ماهمش ان كربون سيراميك كرهبة الفرين انستونتانيمون كان افون تري انسيسيف. C'est parti pour un tour chronométré à Salzbourg-Ring 220 km/h. Gros freinage. Très gros freinage de là. Le carabin dima très incisif, le train avant, l'autre les plonge directement, fait les virages, l'accélération. خارقة العادة تجاوب instantanément بفضل العجلة vraiment كيما قلت لكم لازقين الكياس. الكهرباء ما تهربش بينا حتى طرف ولا خارجة في الفيراج. الإحساس هذا ما نجمو نعيشوه كان سور سيركوي. ربي يعملولنا سيركوي في تونس خلي نتمتعوا شوية بكراهبنا. مش لازم حتى عندنا كراهب سبور اللي عندهم 500 سيلة حتى أقل برشا on peut prendre du plaisir. المفيد عندها une conduite libre. la كراسي مالها راحة كل مانتيان في الفيراج. فريمون في وسط كرسينا سياج ماكي اون اوبسيون. مالا كيف مالا متعة في وسط 7 M4 كومبيتيسيون. قبيله سقنا لا M3 ما عندنا كان 5 كيلو الفرق ما بيناتهم 5 كيلو وزوز بيبان زايده على M3 واللي لو سونت دو غرافيتي اوطا شويه زاده دونك تجي تدخل تبلونجي في لي فيراج. سي لا فواتور بارفيت بوليفالونت تتسير كل يوم très tranquillement vraiment et sur circuit elle est redoutable
imbattable زاد مصور في الكاتيجوري هذه نفس سي 63 AMG et autres Audi RS5 ou la RS4. واو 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 بالي عمري ما حسيت الاحساس هذا سوق كراهه بقوى من هكا اما هوني sur un circuit conduire une voiture comme ça ب 510 زوين et avec ces éléments de compétition le savoir-faire التجربه نتاع موتور سبورت واو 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 بلا اكسبيريونس. قعدنا نهارين avec les M3 et les M4 على السيركوي كيما شفتوا لا M3 اليوم نسوقوا لا M4 زوز بيبان هكا هو ان سونتر دو غرافيتي واطي. والحاجه اللي بهتتني في الكهرباء هذه اللي كي نسوقوها كيما توا في وسط البلاد devient très docile عاقله برشا في لي تور مينوت ما تطلعش حتى كي ننزلوا على الاكسيليراتور حتى من صوت الكهرباء يتبدل اون مود كونفور. الوغ انا الحقيقه تضربت فيها الكهرباء هذه سي مون كو دو كور في الالوان في الاغريسيفيتي في الديزاين في لي بيرفورمانس زاده نتصور سي لا فواتور بارفيت كيما قلت لكم تري بوليفالونت هوني في وسط البلاد اي سور سيركوي اون ماشين بالحق ماكينه مي وقفها شيء تري بيرفورمانت بفضل الاكسبيريونس والتجربه الكبيره نتاع بي ام دبليو اون كومبيتيسيون. نلقاو الادي ان هذا في وسط كهربتنا. شوفوا بركه الكرسي اللي حكيت لكم عليه محلاه في الالوان هذم قداش مخدوم هوني فارغ مثلا باش نربحوا كل 10 كيلو كيما الكربون في البلايص الكل زاده حتى من السقف اون كربون. هذاك علاش ما عندناش ان توا بانوراميك ولا اوفرون اللي محبوب برشا في تونس. هوني لا نلوجوا على السبورتيفيتي اي لي بيرفورمانس. تحسها كهرباء ماهيش عاديه حتى تعرف خاطر رغم اللي موجودين هوني تقريبا في بلادها العباد الكل يتلفتوا كي يشوفوها خاصة باللون هذا الأصفر. بي ام دبليو خرجت اون تري غروند باليت دو كولور تقريبا الأنواع الكل دي كولور كلاسيك حتى شي دي كولور تري فلاشي كيما سو جون فلوو ولا الأخضر اللي جربناه البارح. فيرسيون موتور سبورت أنا عجبوني برشا دوك لي ديتاي كيما في الكراسي هذا من بعد جي ام 4 ولا نشوفوا لي سانتور هوني بالسور بيكور نتاع الألوان موتور سبورت أحمر. Bien sûr, c'est une BMW جودة خارقة العادة من غير ما نجبدوا عليها. Alors, الجيل الثاني هذا نتاع الام 4 il a mis la barre vraiment très haut نجموا نقولوا خاصة في الموتوريزاسيون في لي بيرفورمانس والديزاين. تظهر اون فواتور اكسكلوزيف ماهيش كلاسيك حتى تعرف بالكالوندر هذه الكبيرة الكابو المخدوم لي غروس سورتي دي جابون. من الأقوى لي زيسي اللي نجمنا نعملوهم ونعيشوهم في اوتو برو. ان شاء الله خذيتوا متعة معايا في التست درايف هذا لي نوفيل ام 3 ام 4 اون فيرسيون كومبيتيسيون كراب ممتازين ياسر. انا نعطيكم موعد نفس الوقت نفس القناه الجمعه الجايه باش نرجع الكراب هذم وباش نروح لتونس بور دي زيسي في بلادنا. سالي. عيش ثنيتك مع شيل فيول سيف. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.